وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي في الله، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة نزلا بإذن الله. نسأل الله عز وجل أن يجعل هذه اللحظات في ميزان حسناتنا أجمعين. درسنا ليلة إن شاء الله تحت هذا العنوان: فتنة المال. فتنة المال. أخواني بالله، هناك عدة زينات أي جمع زينة، زينات أودعها الله في هذا الكون، وكل زينة لها هدف خاص. هناك زينة الحمد، أمور أودعها الله عز وجل في هذا الكون وزينها وجملها أحسن التجميل لكي يشكره عباده، نوع الطعام ونوع الشراب ونوع اللباس، لكي يحمده عباده، لكي يحسن عبادته وذكره وشكره. وهناك زينة أخرى اسمها زينة الفتنة، أمور أخرى زينها المولى عز وجل، الهدف منها هو الاختبار والابتلاء والامتحان. من أمثلة ذلك ما ذكره المولى عز وجل في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، كزينة مزين الإنسان، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. المال والبنون لا حرام، لا مش حرام، ولكن نقوم مقارنة بين أمرين: زينة تختبرك وتفتنك ينندر تلتهي بها أكثر ولا تنظر للشيء الأهم والأعظم، وهو الباقيات الصالحات. شنو هي الباقيات الصالحات؟ هذا تفسير سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. فما تفسير عام: هو كل عمل صالح يبقى بعد موتك، كما جاء في الحديث: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. اللي خلفته في الدنيا من أموال وعقارات وأراضي كل ما يتبعك في قبرك، شنو يتبع؟ حاجة من ثلاثة: صدقة جارية، حاجة ينتفع بها الناس مع بقاء الأصل، أو علم ينتفع به، سواء علم قلته ولا ألفته ولا كتاب ساهمت في نشره، كما إنسان يشتري كتاب يخليه في مكتبة يقرأ من العباد، يشتري كتاب يخليه في المسجد يستفع منه الناس، ولا أصرف على دار لتعليم القرآن، دار لتعليم الصغار، لتعليم الناس الخير، كله داخل في علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. إذا سمع واحد من هذول الثلاثة انقطع عمله بعد الموت. فالناس هذه معاني ليست واضحة في أذهان كثير من الناس، فينتهون بهذه الزينة وهي زينة حقيقية عن مرضات المولى عز وجل. في آية أخرى: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. والآية اللي بعدها: قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار. أو كذكر أمر الدنيا ثم أمر الآخرة. وهذه الزينات أخواني عديدة وكثيرة، لكن أشارها ثلاثة: زينة المال، وزينة البنون، وزينة النساء. في درسنا إن شاء الله نحكي على زينة المال، إذا كنا وقت ممكن نحكي على زينة النساء وزينة البنون. المال، المولى عز وجل جمله وزينه عن عمد. هذا المال كل الناس تنظر إلى المال نظرة تقدير وإجلال. نعم، سورة الفجر: وتحبون المال حبا جما. حتى إذا ممكن فيها كلمة جما بثقلها اللغوي تفهم أن الناس يحبون المال حبا كبيرا يصل إلى سويداء القلوب. ولا يشبع الإنسان من المال، كل اللي عنده 100,000، كل اللي عنده مليون، كل اللي عنده مليار، هذا يحب الزيادة. شوفوا ربي في سورة الإسراء: قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. هذاك شيء خزائن السماوات والأرض، وكان الإنسان قتورا. في حديث آخر يصف هذا التقتيل لابن آدم: لو كان لابن آدم واديان من ذهب. واديان، تعرفوا ايش معناتها الوادي؟ سهل بين جبلين، كله ذهب، مش كيلو ولا زوز ولا 10
وادي ومش واد واحد، واديات. هي شنو احلامك يا ابن ادم؟ شنو يومياتك؟ ان ترى تبني مساجد، تقضي مصالح الناس، تعمل مشاريع خيريه، تنفق جهاد في سبيل الله، لا ابتغى لهما ثالثا. مع انه كان يقعد يصرف هناك الواد هو واولاده واحفاده ما ينفعش، ومع ذلك يحب الزياده. لا ابتغى لهما ثالثا ولن يملا فم ابن ادم الا التراب. ايش معناتها؟ سيظل حب المال خلقا له وديدنا له الى ان يموت، وهو يحب المال. ويتوب الله على من تاب. هذا التعليق النبوي، يتوب الله على من تاب. علاش هي الفلوس حرام؟ يعني اذا جاي من وجه شرعي ما فيهاش اشكال، ولكن انغماس الناس في الدنيا بهذه الصوره من المعاصي التي يجب ان يتوبوا منها. ولو كان الحاجه حلال، فرضا انت تخدم خدمه حلال، طبيب ولا مهندس ولا في اداره في معمل ولا تاجر، تبيع بضاعه حلال، تقبض فلوس حلال، تصرف فلوس حلال، امورك كلها حلال 100%. اما كان زين حرام. بالضبط، هذا حلال بالتفقيق. اما هذا العمل حلال، وقت جاء وقت الظهر صليته في وقته ولا اخرته ساعه واثنين وثلاثه حتى يدخل وقت العصر، العمل حلال بالتفقيق. اذا انت يوميا تخدم 8 متاع الصباح 8 متاع الليل، يخصصش وقت باش تزور والديك، ولا قعد جمعه واثنين وثلاثه ما شفتهمش، وجمعه واثنين وثلاثه لم تصل رحمه. مثلا اذا ما كملت الخدمه ساعه متاخره من الليل ورجعت البيت تعبان متهالك، وقمت معمر المنبه على 7 متاع الصباح ولا 8 خطيت وقت الخدمه، هي دخلش في حساباتك، خذيتش في بالك صلاه الصبح اللي هي 4 متاع الصباح ولا 5 متاع الصباح. هذا عمل حلال، خلي لك شي وقت باش تربي صغارك، تعلمهم الاخلاق الاسلاميه، تختار لهم اصحاب باهيين، تتفقدهم قاعدين يتفرجوا قاعدين يسمعوا، ولا شغلت بالعمل الحلال وخليتهم يتربيوا كما يجي. هو كان العمل حلال ما شاء الله، وبعد العباد تضحك على روحها وتقول لك العمل عباده العمل عباده العمل عباده، باش تصرف كامل وقتها لكسب المال. علاش تحب تدخل الجنه كان باب المال؟ ابواب الجنه اخواني كثيره وكثيره ووفيره. فالمولى عز وجل زين هذا المال عن عمل لنرى ماذا نفعل. تقولش علي ربي يقول لك انا زينت لك المال لتفعل ما تريده انا وتفعل ما تريده انت. اختبار، تحب ربي اكثر ولا تحب المال اكثر؟ شو يقول ربي سوره التوبه؟ قل ان كان اباؤكم وابناؤكم واخوانكم وازواجكم وعشيرتكم واموال اقترفتموها وتجاره تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره. تجاره هذا حاجه مش سهله بقى، صعيبه نوعا ما. الصحابه كانوا يستمعوا لدرس النبي صلى الله عليه وسلم في خطبه الجمعه، فسمعوا بتجاره مقبله فتركوا النبي صلى الله عليه وسلم وذهبوا الى تلك التجاره، فلوس داخله، فرصه متاع كسب. فلامهم القران الكريم: واذا راوا تجاره او لهوا انفضوا اليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجاره والله خير الرازقين. والله خير الرازقين. من هذا الوقت انقلب الحكم، لان كانت صلاه الجمعه الصلاه ثم الخطبتين. بعد هذه ولات الخطبتين اولا ثم الصلاه، ولكن الصلاه العيدين بقيت على حالها. يا اخي التجاره حرام؟ مش حرام، قلنا اذا من الامور الشرعيه، ولكن اذا مش ياخذ اهتمام اكبر، اذا مجلس العلم اقل في اعينهم من التجاره، هنا يولي الاشكال. لو ساعات واحد ياخذ دوره تكوينيه في الاعلاميه ولا في اللغات، ولا مؤسسه تبعث موظفين بتاعها مش يحضروا يعني حصص تكوينيه في مجال معين، تكلف ما تكلف، هذه راهي حاجه مهمه باش الانسان يحسن من مدخوله، الشركه تحسن من ادائها من الانتاجيه بتاعها. ساعات حصه المكون اليوم الواحد نهار ب 200,000 300,000 وعباد تدفع. اما في المقابل قصه القران قداش؟ حصه القران مجانا ليش فلوس؟ كم الان من المسلمين يحسن قراءه القران؟ القران هو مش كالجريده تقرا، في قواعد تجويد واداء وترتيب معروفه نقلت نقلا عن حبيبنا صلى الله عليه وسلم. لازم نكون ورتل القران ترتيلا. هذا صحيح مش ياخذ لك وقت تتعلم القران، ياخذ لك مال ومجهود ووقت، ولكن هذا ينفعك في الاخره وذاك ينفعك في الدنيا. يقول حبيبنا صلى الله عليه وسلم: لكل امه فتنه
وفتنة أمتي المال. كل أمة عندها فتنة. بنو إسرائيل عنده فتنة، اليهود عنده فتنة، المجوس عنده فتنة، وفتنة الأمة الإسلامية المال. الحمد لله تو كثير من الناس ما تسرقش، ما تزنيش، ما تقتلش، ما تشربش الخمر، ولكن البعض أو كثير منهم يقعوا في فتنة المال. وهنا ما نحكيوش عن المال الحرام، نحكيو عن المال الحلال، ولكن المال الحلال الذي يشغلك عن دورك الرئيسي في الحياة، الذي هو عبادة المولى عز وجل. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. رأى العبادة مش كان كسب مال، عبادة يدخل فيها الصلاة، الصوم، أمر بالمعروف والنهي عن المنكر، مجالس عن تحضرها، قراءة في العلوم الشرعية، دروس قرآن سيحضرها، وهكذا. ولذلك يقول سيدنا عبد الرحمن بن عوف: ابتلينا بالضراء فصبرنا. بالضراء جراحات وألم وقتل وتعذيب واضطهاد، استحملنا والحمد لله. وابتلينا بالسراء، جت الأموال، جت الفلوس، فلم نصبر. فهذا كلام مش أي واحد من الصحابة، لأحد العشرة المبشرين بالجنة. وهنا سؤال: هل فتنة المال مربوطة بزمان معين؟ يعني ترى كل شيء شباب هكا مغمومين بالفلوس ويحبوا الفلوس، وسيد كبر لكن الوقت يعقل أنت يفكر حسابات أخرى، يفكر في الآخرة. أبدا، الإنسان سيظل متمسكا بالمال إلى آخر لحظة من حياته. لو يعرفوا له باش يمشي ويخلي. أي نعم والله. الحديث النبوي: شاب قلب الشيخ على حب اثنتين: زينة الدنيا المال وطول الأمل. طول الأمل، يعيش 70 80 90 سنة، يأتي في حساباته إنه مش هيعيش أكثر. يلمد أموال ما شاء الله، باقي يحب الزيادة، حتى إذا لمدها شو يعمل بها؟ بعض الناس من شدة حبهم للمال ما يصرفوش حتى على روحهم على صغار. تلقى ناس عاشوا ظروف صعيبة برشا، بعد ما ماتوا اكتشفوا عندهم الملايين. افتتنا بالمال، لم يفعل مثل ما فعل الصالحون. السيدة عائشة كانت كل ما يأتيها مال تنفقه في سبيل الله، ما ليش متعمدة، تتصرف تصرفا عفويا، مركزة تماما على الآخرة، يجيها فلوس تصرفها في سبيل الله. تعلمت من موقف مر بها مع النبي صلى الله عليه وسلم لما كان عندهم شاة وكانت تتصدق منها، فسألها حبيبنا صلى الله عليه وسلم: ما بقي منها هذه الشاة؟ قالت: ذهب كلها إلا كتفها. لك شقعت إلا كتفها. هنا النبي صلى الله عليه وسلم صح المفاهيم، قال: بل بقي كلها إلا كتفها. هيك اللي وكلت وأطعمت للمساكين، هيك هو الباقي عند ربي، تلقى درجات حسنة في ميزانه. أما اللي كرهته يرجع لروحه، وكرهته معروف يمشي معدة، وبعد المعدة حيث يعلم الناس وانتهى أمره. أما الباقي اللي وكلت وأطعمت للناس، هيك هو باقي عند ربي. وكانت تأمر جاريتها أن تنفق من شاة كانت عندهم، تنفق كلما تذكرت منزل أحد الفقراء بعثت إليهم حتى نفذ كل ما فيها. فقالت لها جاريتها: هل أبقيت لنفسك شيئا؟ حتى باي ما قرينيش حسابه. قالت: لو كنت ذكرتيني لفعلت، لكني نسيت نفسها من شدة حبها للإنفاق، وكانت لا تستصغر من أمور الإنفاق شيئا. حتى واحد يقول: أنا زوال وفقير وما عندي فلوس ما نجمش نتصدق، لا، دائما اليد العليا خير من اليد السفلى. طرق باب أحد الفقراء فطافت في البيت فلم تجد شيئا إلا عنقود عنب، بقيت فيه عنبة واحدة، فأعطتها لذلك الفقير. فقالت لها جاريتها: إن هذه العنبة لا تغني عنه شيئا، مش تعمل له هذه. فقالت لها السيدة عائشة: انظري كم فيها من ذرات. هذه العنبة قديش فيها من ذرات؟ هيك ربي كل مش يحسبها مرة وإذا يحرمكش. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وكانت رضي الله عنها حينما تتصدق بالدرهم كانت تعطيه قبل أن تعطيه للفقير، تقول: إنه يقع في يد الله قبل أن يقع في يد الفقير. ألم يعلم أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات، وأن الله هو التواب الرحيم. فبرشا عباد وقت يجي يتصدقوا بالفلوس يخرج فلوس جديدة نظيفة تلمع، مش يخرج 10,000 مقطعة قديمة، رغم أن عندنا نفس القيمة النقدية، ولكن يريد أن يسعد الفقير عندما يعطيه ذلك المال، ويتخيل أنه يعطي الله قبل أن يعطي الفقير. هذه إخواني نفوس شفافة استطاعوا أن يقهروا أنفسهم وهم يتعاملون بالمال. وهنا نخدم موقف
النبي صلى الله عليه وسلم مع سيدنا حكيم بن حزام، هذا شريك من أشراف قريش، أسلم حديثا، غني من الأغنياء، ما عنده تجارة وما عنده أموال، أما هو ما ترباش على المعاني هذه كلمة المال والأنفاق وغيره. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يوزع الغنائم فأعطاه 100 من الإبل، فرح بها سيدنا حكيم، قال يا رسول الله زدني، رغم انه شريك من اشراف قريش انا قاعد يذبحه بالسؤال، زيد اعطيني. اعطاه النبي صلى الله عليه وسلم 100 ثانيه من الابل، قال ابن سهل يا رسول الله زدني، اعطاه 100 ثالثه. تو جمل قديش يعمل؟ تقريبا 2 ملايين، هذا 600 مليون في لحظه. ففرح بالمال. هنا النبي صلى الله عليه وسلم مش يعطيه درس، قال له يا حكيم ان الدنيا حلوه خضراء وان الله مستخلفكم فيها. انا نعرف صحيح هذا المال شكله جميل، يا حكيم من أخذ هذا المال بسخاوة نفس أخذه بعزة بكرامة، ما يذلش روحه. تلقى بعض الناس الشغل المشاغل هو الطلبة، يطلب ياخذ فلوس من عند العباد، وتلقى ساعات عنده فلوس أكثر من اللي ياخذ من عنده. من فتح باب مسألة فتح الله عليه باب فقر. من يسأل أموال الناس تكثرا قل أعطيني هو عنده، إنما يسأل جمرا فليستقل أو فليستكثر. المسألة كد أي خدش كد يكد بها الرجل وجهه، يأتي يوم القيامة وليس في وجهه مزعة لحم. من أخذ هذا المال بسخاوة نفس بعزة وكرامة بورك له فيه، يعرف أن اتقوا الله واجملوا في الطلب وأن الأمور تجري بالمقادير. ومن أخذ هذا المال باستشراق نفس ذر روحه، أخذه بسيف الحياة، يعرف الطرف المقابل واش راضي، سواء أخذ فلوس ولا امتنع عن دفع الفلوس نفس الشيء. ومن أخذ هذا المال باستشراق نفس لم يبارك له فيه وكان كالذي يأكل ولا يشبع. هذا اللي هو الروحات في حياتنا. ربي يعطيك 100,000 بعزة نفس طابت فيها البركة وتقعد معك النهار واثنين وثلاثة. يعطيك 1000 دينار وذليت روحك تفركت وذهبت لا بركة فيها ولا ثمة فيها. هنا سيدنا حكيم بن حزام استوعب الدرس، أو هذا الفرق بينه وبين الصحابة. الصحابة يذكروا الآية ولا الحديث وحكم شرعي تلقاه يتفاعل ويتأثر ويتحمس مباشرة، يطبق ذلك الأمر ولو على حساب مصلحته ولو على حساب ماله ولو على حساب راحته. هذا هو الإخلاص حشنا فيه. هنا سيدنا حكيم شعب بعد ما استمع الموعظة هذه قام رجع 100 الثانية وال100 الثالثة واستحفظ كان بال100 الأولى، وقال أعطاه وعد النبي صلى الله عليه وسلم والله لا أرزق بعدك أحدا شيئا يا رسول الله. لا أرزق أي لا أنقص، حتى واحد اللي مش ينحي له فلوسه يعني بدون مقابل. فلما في عهد سيدنا أبو بكر جاءت الفتوح وكثرت الأموال وأخذ سيدنا أبو بكر يوزع الغنائم على الناس، جاء دور حكيم بن حزام فرفض أن يأخذ درهما واحدا. قال لا، عاهدت النبي صلى الله عليه وسلم على أن لا أنقص أحدا شيئا. أنا إنسان تاجر عندي فلوس، هيك الغنائم مش يعطيها الفقراء والمحتاجين بس على الأجر. ونفس الشيء بسيدنا فتى سيدنا عمر الخطاب، كثرت الأموال أكثر وأكثر فرفض أن يأخذ درهما واحدا. وكان سيدنا حكيم إذا سقط صوته من على فرسه ما يقضيش لعبة، ما يقولش بالله يعطيني، لا، يهبط هو بنفسه ويأخذ صوته، لأنه عاهد النبي صلى الله عليه وسلم على أن لا يسأل أحدا شيئا. هذه إخواني نفوس شفافة استطاعوا أن يقهروا أنفسهم ويتعاملون بالمال، وهذا هو المطلوب من الناس، أن العباد تعمل وتكدح وتجتهد باش تحسن من مدخولها ونحسن من اقتصادنا ونحسن من الإنتاج بتاعنا. ولكن ذلك المال لا يصرفنا عن عبادة الله عز وجل، ولا نصرف كذلك ذلك المال فيما يغضب الله عز وجل في الشرور وفي الحرام في الفساد، لا، نصرفه في مرضات المولى عز وجل. نسأل المولى عز وجل أن يفقهنا في سننه وأن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم ول علينا من يحكم فينا شرعا. اللهم كل من أراد استقرارنا وأمننا وجيشنا واقتصادنا بسوء فاجعل كيده في بحره واجعله بنفسه واجعل تدميره وتدبيرا عليه يا رب العالمين. اللهم أنزل رحمتك على إخواننا في سوريا وفي العراق وفي السودان وفي ليبيا
وفي مصر وفي فلسطين وفي غزة وفي الضفة وفي خان يونس وفي كل شيء من فلسطين. اللهم أصلح بالهم وأمنهم في أوطانهم وانصر جيوشهم وعاف مرضاهم وفك أسراهم وألف بينهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.